ميدو شغال في بازار في شرم. مسيو جون واحد من أصحابه اللي بيقابلهم هناك، وده فرنساوي فوق ال80 بيزور مصر كل سنة يغوص يعوم ويركب عجل تحت الشمس. ميدو كل ما يشوف جون يفتكر والده لأنه مزارع زيه، لكن أبو ميدو صحته ما كانتش زي مزارعين فرنسا، والفرق بين أبوه وبين جون كان سببه إن بالنسبة للتأمين الصحي، جون الدولة بتدفع 12% من الدخل القومي على التأمين الصحي، وده اللي بيخلي إن لو جون جاله مرض خطير زي السرطان أو مزمن زي السكر يتعالج ببلاش في مستشفيات فرنسا اللي العالم كله بيسافر يتعالج فيها. أبو ميدو دولة بتدفع أقل من 1% من الدخل القومي على التأمين الصحي في مستشفيات ما فيهاش أدنى معايير الجودة ولا الرعاية، ولما دخلها أبو ميدو يعمل إزاي ده؟ خرج عنده فيروس سي. المستشفيات جون 20% بس مستشفيات ربحية، والباقي تابع لنظام التأمين اللي بيمشي على الغني والفقير، وجون بيعمل فحص كل 6 شهور زي باقي الفرنسيين اللي معدل السرطان عندهم أقل من 3%. أبو ميدو مفيش حاجة اسمها مجاني، كله لازم يدفع حتى الحكومي، وبالنسبة لأبو ميدو اللي فيه زيه 17% من المصريين عنده فيروس سي. النتيجة جون بيعمل رحلة حول العالم وهو في ال80، أبو ميدو صحته راحت ودخل في رحلة علاج مجهولة وهو قبل ال40. وكل ما ميدو يشوف جون يفتكر معاناة والده اللي باع الأرض عشان يتعالج من فيروس سي. يا ترى المشكلة في التأمين الصحي ولا في المستشفيات اللي كلها تلوث؟ ومرشحين الرئاسة شايفين إيه الحل علشان ميدو ما تتكررش معاه القصة؟ نحب نسألهم: ماذا ستفعل بنظام التأمين الصحي القائم؟ ما هي خطتكم لتطوير المستشفيات الحكومية التي وصلت إلى حالة متردية؟ ما هي خطتكم للنهوض ببيئة عمل الطبيب المصري التي تساعده على الوصول للجودة الطبية المطلوبة؟ وانت كمصري اتفتحت لك سكة انك تشارك في نهضة بلدك، نحب نعرف رأيك.